مشوبة. وانت يا بيك؟ أنا هيك ومشوبة، مش شايفة الجاكيت وال top؟ خلونا نستقبل كلنا سوا وسام بريدي. ضغط جوي مرتفع عم بيسيطر على استوديو هيدا حكي. عندي ليه حرايق بقلبي. على دقة قلبي الميال. مين أول شخص ابتكر فكرة الميكرو تحت الباط؟ هلا منيح لي تحت الباط ما بغير محل. أنا مش للأكل. شادي حلوة كارلا. أنا شادي بخاف إذا قال طيبة كارلا. انزل يا جميل عالساحة. انت ما لابسة شيء هون. بيي كان حاط صورتها عنده على الفرندا. شلح الجاكيت. ولا لا بابا هاي بتغني بالطريق ولا؟ هيدا حكي مع عادل كرم كل 3 9:30 على ال MTV. حابب والله عيش وموت.